يسعد لي أوقاتكم صبايا وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على قناتكم قناة تسوق. بفيديو اليوم جبت لكم عروض ماركة البيم التركي يلي بتبدأ يوم الجمعة القادمة بتاريخ 19 شباط وبتستمر مدة أسبوع أو عند انتهاء الكمية. العروض كانت على العديد من الأدوات الكهربائية ومستلزمات للمطبخ. بتمنى منكم متابعة الفيديو للنهاية، والصبايا اللي أول مرة عم يحضروني بتمنى منك لايك واشتراك لأنك حتستفادي كتير من هاي القناة. وهلأ خلينا نصلي على الحبيب محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه، ونبدأ بالعروض. طاولة أرضية دائرية الشكل بشكل رخامي، القطر تبعها 70 سنتي والسعر ب50 ليرة. رفوف من الخشب، الحوامل من المعدن عددهن 3، الأبعاد 121 ب190 والسعر 179 ليرة. من ماركة فكير بتقدم لنا مجموعة مؤلفة من 4 قطع. عنا القطعة الأولى واللي هي كباسة للسندويش، القطعة الثانية واللي هي ركوة للقهوة كهربائية، والثالثة غلاية للشاي كهربائية، ورابع قطعة واللي هي بلندر أو محضرة طعام بالقطعة اللي معها كاملة، الخفاءة والمكسر. السعر كامل لهي المجموعة ب900 ليرة. وماركة فكير أكيد غنية عن التعريف بالنسبة للأدوات الكهربائية. ماكينة خياطة يدوية بسعر 60 ليرة من ماركة سينجر. خزانة للمطبخ في بقلبها 8 رفوف وإلها بابين. أبعاد هاي الخزانة 175 ب49 وسعرها 199 ليرة. سلات من المعدن باللون الأسود والأبيض بيستخدموهن الأتراك للخبز، وسعر الوحدة ب12 ليرة بس. من ماركة كيوي خفاءة صغيرة لرغوة الكابتشينو متواجدة بهدول الألوان، معها كفالة مدة 2 وسعرها بس 29 ليرة. كمان عنا شفاط للروائح من ماركة كومتال معه كفالة مدة 2 وباللون الأسود والسعر 299 ليرة. من ماركة كومتال سخانة كهربائية، عدد الأليونات 4، معها كفالة مدة 2 والسعر 129 ليرة. غطاء طاولة مستطيل الشكل، أبعاد هذا الغطاء 160 ب160 والسعر بس ب6 ليرات. كمان من ماركة فيليبس مكوى للملابس بخارية، معها كفالة مدة 2 وسعرها 269 ليرة. هون عنا حافظة طعام زجاجية من ماركة لاف وسعرها ب3 ليرات و95 قرش. كمان حافظة زجاج بسعر 5 ليرات. كمان أكواب من ماركة لاف عدد 6 والسعر ب10 ليرات للستة. من ماركة باتشا باتشا بايركسات زجاجية عددهم 2 والسعر 30 ليرة. أنا بنصح فيهم لأني ممتازات وسعرهم كتير مناسب، أنا أخذتهم بهذا السعر. منظم للألبسة مستطيل الشكل والسعر ب10 ليرات، مقاسه طبعا لارج كبير. في منه 3 مقاسات، رح نستعرض الثاني. هذا كمان منظم بمقاس أصغر، مقاس ميديوم، وسعره ب8 ليرات ونص. منظم كمان من القماش بس مقاس صغير واللي هو سمول، وسعره ب7 ليرات ونص. سطل صغير لمسحوق الغسيل بيوسع ل6 لتر على شكل غسالة والسعر ب10 ليرات. كمان صندوق لحفظ الألبسة بالشتاء وبالصيف، بتعرفوا أكيد استخدامه، وسعره ب12 ليرة. هاد كمان صندوق لحفظ الملابس من القماش وسعره ب14 ليرة، بيجي أكبر من الأول. سكاكين بأحجام مختلفة، في هدول ال3 مع بعض تبع الفواكه بسعر 7 ليرات، وفي هدول الأكبر منهم كمان الاثنين بسعر 7 ليرات. علبة من الخيوط فيها 10 ألوان والسعر ب7 ليرات، بتجي كمان ست مجموعة. صواني حرارية دائرية الشكل بأحجام مختلفة، قطر الكبيرة 36 وسعرها 40 ليرة، قطر الأصغر 32 وسعرها ب30 ليرة، وقطر الصغيرة 22 وسعرها ب25 ليرة. دعاسات لباب البيت في بشكلين، أبعاد الوحدة 40 ب60 والسعر 25 ليرة للوحدة. أكواب من ماركة راكل عليها نقوشات والسعر الواحد ب6 ليرات.
من ماركة لومينارك زبدية غميقة قطرة 24 والسعر ب15 ليرة بس. سلة مستطيلة الشكل غميقة وسعرها ب40 ليرة بتوسع ل60 لتر. كمان سلة متواجدة بهذا اللون واللون الزهر بتوسع ل35 لتر والسعر ب20 ليرة. سلة إلها غطاء بتوسع ل19 لتر والسعر 23 ليرة. كمان من ماركة شيبس مقلاة أو كسرولة قطرة 14 وسعرها ب20 ليرة متواجدة بلونين. علاقة للملابس أبعادها 165 ب50 ب43 إلى رف من الأسفل لوضع الأحذية وسعرها ب50 ليرة. كمان علاقة ولكن بحجم أصغر وسعرها ب40 ليرة. من ماركة كي سمارت براد بيوسع ل430 لتر وسعره 2499 ليرة. شاشة تلفاز من ماركة ديتسو 55 بوصة. كمان بتاخد واي فاي ويوتيوب، كفالة مدة سنتين وسعرها 3399 ليرة. وجوه مخدات عدد 2 باللون الأبيض أبعاد الوجه الواحد 50 ب70 إلهم سحاب والسعر 13 ليرة. أباريق زجاجية إلهن ديكور مثل ما موضح الصورة أمامكم، سعر الواحد ب14 ليرة. كمان ديكورن كتير حلو. هون عنا هي للأحذية لتساعد بلبس الأحذية، متواجدة بعدة ألوان وسعرها بس ب4 ليرات. كتاب لتعليم الخياطة وسعره بس ب20 ليرة. كمان من ماركة كي سمارت براد بحجم صغير معه كفالة مدة سنتين بيوسع ل330 لتر والسعر 1799 ليرة. مخدات عدد 2 أبعاد الوحدة 50 ب70 والسعر 25 ليرة. مجموعة من ألعاب لعبة ببجي السعر الكامل ب119 ليرة. كمان طاقية من لعبة ببجي وسعرها بس ب40 ليرة، هاي بكيفوا عليها الأولاد الصغار. كمان سلاح من لعبة ببجي مستوحى والسعر بس ب40 ليرة. هون عنا فرد صغير كمان مستوحى من لعبة ببجي وسعره ب45 ليرة. وهذا كمان سلاح من لعبة ببجي وسعره بس ب70 ليرة. هون عنا مكعبات صغيرة للأطفال وسعر هاي المجموعة كاملة ب25 ليرة. عنا هذا لوح الفسيفساء للأطفال وسعره بس ب37 ليرة و90 قرش. عربة صغيرة للبنات وسعرها ب17 ليرة. جرافات للأطفال متواجدة بهدول اللونين وسعرها بس ب13 ليرة و90 قرش. طابات صغيرة للأطفال قطر الطابة 23 والسعر ب12 ليرة. كتب للأطفال متواجدة بعدة محاور وسعر الكتاب الواحد ب6 ليرات. لعبة معجونة للأطفال مع القطاعات والسعر كامل ب7 ليرات. ألعاب صغيرة للبنات مجسمات باربي سعر المجسم الواحد ب10 ليرات. لعبة الطريق للأطفال أو السكة والسعر ب30 ليرة المجموعة. دفاتر مدرسية بغلاف مائي وسعر الدفتر الواحد ب27 ليرة. أقلام مع ديزاين الريشة من الأعلى وسعر الواحد ب8 ليرات. ولهم بنات بيكون خلصت عروض البيم لهذا الأسبوع، بتمنى تكونوا عم تستفادوا، وإذا مستفيدين ولو بشوي ما تنسوني من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ومشاركة القناة مع الأصدقاء والأهل. وهلأ صار بدي ودعكم، بترككم الآن بأمان الله.